بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه ولجميع المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب الخيار: الخامس خيار العيب، وهو ما نقص قيمة المبيع كمرضه وزيادة عضو أو سن أو فقدهما وحول وقرع وعثرة مركوب وزنا من له 10 وسرقته وإباقه وبوله في فراشه ونحوه. فإذا علمه مشتر خير بين إمساك مع أرش أو رد وأخذ ما دفع من ثمن، وإن تلف أو عتق تعين أرش، وإن تعيب عند مشتر أو اشترى جوز هند أو بيض نعام فكسره فوجده فاسدا فإن أمسكه فله أرشه، وإن رده رد معه أرش عيبه أو كسره، بخلاف نحو بيض دجاج يجده فاسدا فيرجع بكل ثمنه. وخياره متراخ ما لم يوجد دليل رضاه، ولا يفتقر إلى حكم ولا رضا رفيقه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: أو اشترى جوز هند أو بيض نعام فكسره فوجده فاسدا فإن أمسكه فله أرشه، وإن رده رد معه أرش عيبه أو كسره، بخلاف نحو بيض دجاج يجده فاسدا فيرجع بكل ثمنه. نعم، هذه المسألة إذا كسر المشتري السلعة ثم وجد فيها عيبا، فهذا لا يخلو من 3 أقسام. القسم الأول أن يكون وعاء السلعة له قيمة ويفتحها فتحا لا يخل بوعاء السلعة، مثل المؤلف بيض النعام. بيض النعام هذا له قيمة يستخدمونه، فيفتح فتح ما يخل، فهذا يرد السلعة ويأخذ كل الثمن. الحالة الثانية أن يكون الوعاء له قيمة ويفتحه فتحا يفسد الوعاء، مثل بيض النعام له قيمة لكن كسره كسر بحيث أنه أفسده. في الصورة الأولى فتحه فتحا لا يفسد الوعاء، شذبه شذبا ثم تبين العيب. هنا كسره كسرا، فإذا رد السلعة يرد معها ماذا؟ الكسر، أرسل الكسر. الحالة الثالثة أن يكون الوعاء لا قيمة له، فهذا يرجع بكل الثمن، حتى لو أتلف الوعاء هنا يرجع بكل ثمن. ومثل الآن هذه المعلبات الآن والكراتين والبلاستيكات هذه كلها ما لها قيمة له، فإذا فتحها وشقه ثم تبين العيب يرجع بكل الثمن. لكن بعض العلب يكون له قيمة، فإن فتحها فتحا لا يفسد العلبة هذا لا يرجع بكل الثمن، وإن أفسد العلبة عليه قيمة العلبة هذه. ولتمثل المؤلف بيض الدجاج. بيض الدجاج هذا القشر هذا ما له قيمة، يتلف يرمى، خلاف بيض النعام فإن له قيمة. واضح الصورة؟ طيب. قال الشيخ رحمه الله تعالى:
وخياره متراخ ما لم يوجد دليل رضاه ولا يفتقر إلى حكم ولا رضا رفيقه. نعم، خياره متراخ، خيار العيب متراخ. متى علم بالعيب؟ وعندنا أمران: الأمر الأول التراخي في العلم، والأمر الثاني التراخي في الفسخ. الأمر الأول التراخي في العلم: متى علم العيب فله حق الفسخ، حتى لو مضى شهر شهران، ولنفرض أنه اشترى كتابا ولم يعلم بالعيب إلا بعد شهرين، بعد أن قرأ الكتاب تبين أن هناك صفحة قد طمست، فهذا له حق الفسخ. هذا تراخي بأي شيء؟ بالعلم. القسم الثاني تراخي في الفسخ، أيضا يقول له حق التراخي حتى في الفسخ. نعم، له حق التراخي حتى في الفسخ، يعني علم العيب يفسخ اليوم غدا بعد غد إلى آخره، فله حق التراخي حتى في الفسخ. وهذا المشهور من المذهب. والرأي الثاني وهو عند الشافعية أن الفسخ يجب أن يكون على الفور، لأنه لو تراخى في الفسخ يتضرر من؟ البائع، تكون السلعة محبوسة. فالصواب في ذلك أنه لا يتراخى في الفسخ، بل يجب عليه أن يبادر بالفسخ. قال رحمه الله تعالى: ولا يفتقر إلى حكم ولا رضا رفيقه، يعني ما في حاجة أنه له حق الفسخ حتى وإن لم يقضي به القاضي، له حق الفسخ حتى وإن لم يرضى البائع إذا كان العيب عند المشتري. قال: وإن اختلف عند من حدث العيب مع احتمال فقول مشتر بيمينه، فإن لم يحتمل إلا قول أحدهما قبل بلا يمين. يعني إذا اختلف عند من حدث العيب، اختلف عند من حدث العيب لا يخلو من 3 حالات. الحالة الأولى ألا يحتمل إلا قول المشتري، لا يحتمل إلا قول المشتري. يعني قال البائع: العيب حدث عندك. قال المشتري: لا، العيب حدث عندك. والقول هنا لا يحتمل إلا قول المشتري. فقول من؟ المشتري. مثلا صفحة مطموسة في الكتاب، يقول البائع: حدث عندك الطمس. يقول المشتري: حدث عندك الطمس. من قوله؟ المشتري. ما جرت العادة أن الصفحة تنطمس، الطباعة هذه ما جرت، فنقول القول قول المشتري. الحالة الثانية لا يحتمل إلا قول البائع، فالقول قول البائع. مثلا اشترى السيارة ثم أتى الزجاج مهشم، قال البائع: حدث عندك؟ قال المشتري: لا، حدث عنده. قال القول قول البائع، لأن المشتري إما أن يكون العيب حدث عنده، أو نقول بأنه دخل على بصيرة، أو مثلا كما يقول الفقهاء مثلا يقول الجرح طري حتى الآن. يعني مثلا اشترى البهيمة ثم أتى بالبهيمة والجرح ينزف دما، حدث هنا عند من العيب؟ عند المشتري، فالقول قول البائع. الحالة الثالثة أن يحتمل قول كل منهما، يحتمل عند البائع يحتمل عند المشتري. مثلا صفحة ممزقة، ربما أن التمزق هذا حصل قبل البيع، ربما أنه حصل بعد البيع، يحتمل قول هذا ويحتمل قول هذا. فالمؤلف رحمه الله تعالى قال لك: فقول مشتري، قول المشتري، والقول قول المشتري. لماذا القول قول المشتري؟ لأن الحنابلة عندهم قاعدة، وهي أن القول قول الغارم، القول قول الغارم، والمشتري غارم، فيكون القول قول من؟ المشتري. والرأي الثاني أن القول قول البائع،
وهذا هو الأقرب، لأن الأصل السلامة، الأصل سلامة المبيع، والأصل سلامة العقد. وأيد هذا أيضا حيث ابن مسعود إذا اختلف المتبايعان، يعني اختلف المتبايعان في قدر الثمن وليس بينهما بينة، فالقول ما يقول رب السلعة. رب السلعة من هو؟ البائع، أو يتتاركان. فالذي يظهر والله أعلم أن القول قول البائع. قال رحمه الله: السادس: خيار في البيع بتخبير الثمن إذا اشتراه ممن لا تقبل شهادته له أو بأكثر من ثمنه حيلة أو لرغبة تخصه، أو باع بعض الصفقة بقسط من الثمن ونحوه ولم يبين ذلك في إخباره بثمنه، فلمشتر الخيار بين رد وإمساك. هذا الثالث من الخيارات، وهو خيار التخبير بالثمن. كيف التخبير بالثمن؟ يعني أن البائع يخبر المشتري بالثمن، ثم يتبين عدم صحة هذا التخبير، تبين أن التخبير هذا غير صحيح. صورة ذلك يقول له: كم السيارة؟ قال: أنا السيارة مشتريها ب10,000، أبى أبيع عليك ب10,000 برأس مالي، سمتوا لي هذا. هنا خبره، ثم يتبين اشتراها. البائع إذا قال للمشتري برأس مالي ورأس مالي 10، يشتري ولا ما يشتري المشتري؟ يبي يقدم ويشتري، لأنه يعرف أن البيع ما ربح عليه، والغالب أنه ما يماكس أيضا، ويقدم على الشراء. ثم يتبين للمشتري أن البائع ما اشتراها ب10 وإنما اشتراها بكم؟ ب9، تبين أنه أقل. فهنا يثبت الخيار لمن؟ للمشتري. هذه صورة. الصورة الثانية ذكرها الشيخ، نعم، قال لك: إذا اشتراه ممن لا تقبل شهادته له. هو قال، ايش قال له؟ قال: أنا شريت السيارة ب10، كم من بيع عليه السيارة؟ قال: أبيع عليك السيارة، وأبيع عليك السيارة برأس مالي. كم رأس مالك؟ قال: 10. قال: هذه 10. ثم تبين للمشتري أنه اشتراها ممن؟ من أبيه. يثبت له الخيار ولا ما يثبت؟ لماذا نثبت له الخيار؟ لأنه يحابي، قد يحابي أباه ويزوده عند الشراء، أو اشتراها من ابنه، لا بد أنه يبين. وهذا كله متى؟ إذا بين رأس المال، قال: أنا شاري بكذا. أما إذا ما قال كم تبيع السيارة؟ بيعها ب10، ما قال هذا رأس مالي، شرى من أبيه، شرى بأقل، ما له حق الفسخ. لكن هنا إذا قال رأس مالي كذا، لأنه الآن دلس عليه، أوقعه، نعم، في دلسة أن هذا رأس ماله، فرض أنه يبين، لأنه قد يكون حاب أباه، حاب ابنه، وهكذا. مثله الصورة الثانية: أو بأكثر من ثمنه حيلة. كم تبيع السيارة؟ قال: أبيعها برأس مالي. بكم رأس مالك؟ قال: رأس مالي 10. صحيح، تبين له أنه قد اشتراها ب10، لكن اشتراها ب10 عن طريق الحيلة. كيف؟ هذا المشتري اتفق مع اللي باع عليه، قال: خلي قيمتها 10 وهي ب9، حتى لو بعتها أنا أقول ب10 ثم تروح تمشي. واضحة الصورة؟ يعني حيلة. هو اشتراها ب10 صادق، ب10، لكنه اتفق مع من باع عليه هي ب9، وقال نخلي سعره ب10 ونقتسم 1000 هذه، حتى إذا جاء شخص يقول لي شريت ب10 وأنا ما شريت ب10، شريت ب9،
فيثبت له حق الفسخ. أيضا قال لك أو لرغبة تخصه، هو صحيح شرب 10، لكن شرب لرغبة، هو راغب. يعني مثلا هذا بيته، هذا البيت، وهذه أرض بجنبه. الشخص إذا كان له أرض بجنبه يرغب فيها ولا ما يرغب؟ ربما يبذل فيها مثل قيمته، فهو شراها لأنه راغب فيها، وإذا راغب فيها يزيد ولا ما يزيد؟ يزيد. فلا بد أنه يبين أنه شراها من أجل الرغبة، من أجل أنه بجنب بيته ويريد يتوسع بها. فهذا إذا وصدق كم شريت ب10، صادق إنه ب10، لكن شرى ب10 لرغبة، ربما زاد، كما لو شرى من أبيه كما تقدم. قال أو باع بعض الصفقة بقسطها من الثمن ونحوه ولم يبين ذلك في إقباله بثمنه، يعني باع بقسط، يعني شرى السلع هذه، نعم السلع هذه، ولنفرض أنه اشترى سيارتين أو 3 سيارات، اشتراها ب100,000 وباع سيارتين وبقيت سيارة. السيارة هذه قيمتها ثلث 33. قال بيعك برأس مالي وأنا رأس مالي 33، فقال اشتريت، ثم تبين له أن هذه السلعة هذه هي بعض الصفقة، ما هي بكل الصفقة، وشار عدة أشياء، فلا بد أنه يبين ذلك، لأنه إذا بقي بعض الصفقة ينزل قيمته، ما تبقى قيمته، ليس كما لو كانت السلعة كلها موجودة. وهذا شيء مشاهد الآن، الواقع الآن لو رحت مثلا المكان اللي يبيعون خضار تجد أنه إذا بقي شيء ربما باعه بنصف القيمة، فلا بد أنه يبين ذلك. وهذا كما قلنا متى؟ إذا بين قال أنا شاري بكذا. أما إذا ما بين حدد رأس المال فليس هناك فسخ. نعم. قال رحمه الله تعالى وقال فلمشتري الخيار بين رد وفسخ. وأما بيع المرابحة ونحوه إذا بان بخلاف إخباره سقط الزائد وتسقط نعم وقسطه من ربح وأخذه مشتر بالباقي وأجل في مؤجل ولا خيار. يعني هو ما تقدم إذا باعه قال أنا بعتك برأس مالي، والبيع برأس المال يسمونه ماذا؟ تولية. هذا يسمى تولية. كم رأس مالك؟ قال والله رأس مالي 10، ثم يتبين له كما تقدم في الصور السابقة، هنا له حق الفسخ. هنا المرابحة قال بعتك برأس مالي وربح، أنا بيعك برأس مالي وربح، كم تربح؟ قال والله رأس مالي 10,000 وآخذ ربح 1000، عطني 11، ثم يتبين أنه ليس رأس ماله 10، رأس ماله 9. وش نقول هنا؟ يقول لك المؤلف ما في خيار، كم زوده؟ 1000. نقول للبائع ادفع 1000 للمشتري اللي زود، والعقد ماضي. في عقد المرابحة إذا باعه مرابحة، إيش معنى مرابحة؟ أن يبيعه برأس المال وربح معلوم. تبين أن رأس المال خطأ، يرد الربح اللي نقص. هو قال مثلا رأس مالي 10 ثم تبين رأس ماله 9، يرد 1000. يقول رد 1000 على من؟ على المشتري. قال وأخذه مشتري بالباقي
وأجل في مؤجل ولا خيار. يعني قال بعتك برأس مالي، كم رأس مالك؟ قال رأس مالي 10، وصادق رأس ماله 10، ثم تبين للمشتري تبين للمشتري إنه شريه ب10 لكن بالمؤجل، وإذا شرى بالمؤجل يزيد ولا ما يزيد؟ يزيد. فالواجب عليه أنه يبين، الواجب عليه أنه يبين. فيقول لك هنا ما في خيار، نقول للمشتري لا تعطيها الثمن، يصير مؤجل. هو كم اشترى بالمؤجل؟ اشترى بالمؤجل لمدة شهر، أنت تؤجل عليه لمدة شهر. لكن عندنا قاعدة وهي أن كل من غش أو دلس فإنه يعامل بيضيق الأمرين. إذا كان كاذب ومدلس نعامله بيضيق الأمرين، إما بالفسخ أو الأرش. هذا الذي يظهر قاعدة: كل من غش أو دلس نعامله بيضيق الأمرين، إما بالفسخ أو بدفع الأرش. قال رحمه الله: وما يزاد في ثمن أو مثمن أو خيار زمن الخيارين، أو يؤخذ أرشا لعيب أو جناية عليه، يلحق بعقد ويخبر به، وإن أخبر بالحال فحسن لا نماء ونحوه. نعم، ما يزاد في ثمن أو مثمن أو خيار زمن الخيارين، هذا لا بد أن يبينه. يعني وش صورة المسألة؟ صورة المسألة هو شرى السيارة، كم السيارة؟ 10,000 شرى، كم تبيع؟ 10,000. المشتري خشي أن البائع يفسخ، لأن الخيار لا يزال باقي. خيار ماذا؟ المجلس، خيار مجلس. إفقال خذ 11,000 حتى ما يفسخ، زاد 1000 خذ 11. طيب أراد المشتري يبيع تولية، هل يقول 10 ولا 11؟ هو الآن هو شرى ب10 وخشي إن البائع يفسخ، فقال خذ 11 ولا 10 و500. خلاص انتهى العقد على 11,000. أراد المشتري استغنى عن السيارة، أراد أن يبيع تولية، جاء شخص تبيع، قال أبيع برأس مالك، كم رأس مالك؟ هل يقول 10 ولا يقول 11؟ ليش قلت 11؟ يلحق. المؤلف يقول 11، لأنه حتى الآن ما لزم العقد زمن الخيار، ما لزم. والأحسن أنه يبين، يقول ترى والله شريته ب10 وزدت 1000 لأن لا يفسخ، فب11 أنا دفعت 11. واضح؟ أو العكس هو شرى ب10، قال البائع عطنا 9، لا جاي يبيع تولي، هل يقول 10 ولا 9؟ 9، يقول 9 ينقص 1000. واضح؟ نعم، ما يقول 10، يقول 9، لأن العقد استقر على 9. في الصورة الأولى العقد استقر على 11. طيب، قال لك أو يؤخذ أرشا لعيب أو جناية عليه، هذا لا بد أن يبينه. يعني يؤخذ أرش لعيب، هو شرى السيارة ب10 ولقى فيها خلل، وراح للبايع وأخذ منه 1000 ريال أرش العيب. طيب إذا أراد أن يبيعه يقول ب10 ولا ب9؟ 9، لا بد أن يبين. أو جناية عليه، شرى السيارة ب10، جاء واحد اصدمه ضربه وأخذ 1000، لا جاي يبيع، يقول 10 ولا 9؟ 9، لا بد أن يبين العيب ولا. نعم، لأن هذا فوت جزء من المبيع. قال وإن أخبر بالحال فحسن، يعني هذا الأحسن، يخبر بالحال، يقول والله هذه السيارة أنا
شريته ب10 وخشيت يفسخ وزودت. نعم. وأيضا يقول وإن كان أخذ أرش عيب ولا أخذ مقابل الجناية عليه، هذا لا بد أنه يبينه، لأن هنا فات جزء من المبيع وأخذ عوضه، لا بد أنه يبين. قال رحمه الله تعالى: لا نماء ونحوه، هذا ما جرت به العادة. يعني شرى السيارة ب10,000 وأجرها لمدة أسبوع ب1000، جاي يبيعه يقول ب10 ولا ب9؟ ب10. النماء ما يحسبه. أو مثلا شرى شاة وأخذ اللبن، ثم بعد ذلك أراد أن يبيعه، شراه ب1000، أراد أن يبيعه، هل يقول ب1000 ولا ب900 من قيمة خصم اللبن؟ قال كاللبن لا. واضح؟ نعم. قال رحمه الله تعالى: السابع: إذا اختلف البائعان في ثمن ولا بينة تحالفا ثم لكل فسقه إن لم يرضى أحدهما بقول الآخر. هذا القسم الأخير من أقسام الخيار، خيار الاختلاف، والاختلاف له صور. الأول الاختلاف بأي شيء؟ بالثمن. قال أنا بعت السيارة ب10، قال لا أنت بعتها ب9. ويقول أنا بعت السيارة عليك ب10، قال لا المشتري شريته ب9. من القول قوله؟ وش يقول لك المؤلف؟ نعم، إن كان بينها الأمر واضح، لكن ما في بينة. من القول قوله؟ يتحالفان. المؤلف يقول يتحالفان. كيف يتحالفان؟ هم يقولون التحالف هذا لا بد يتحالفان لأن كل منهما مدع ومدع عليه فيتحالفان. كيف التحالف هذا؟ هم يقولون التحالف هذا لا بد فيه من أمرين. الأمر الأول أن يبدأ البائع، الأمر الثاني أن يجمع كل واحد منهما في حلفه بين النفي والإثبات. فيبدأ البائع: والله ما بعتها ب9 وإنما بعتها ب10. ثم المشتري: والله ما اشتريتها ب10 وإنما اشتريتها ب9. تحالف. فإن رضي أحدهم بقول الآخر وإلا فسخ العقد. هذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله، هو قول الشافعية إلى آخره. الرأي الثاني أن القول قول البائع، وهذا هو الذي دل له حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اختلف المتبايعان وليس بينهما بيعة، إذا اختلف المتبايعان وليس بينهما بينة فالقول ما يقول رب السلعة أو يتدارك. فنقول القول قول البائع. نعم. وهذا هو الأقرب والله أعلم. قال الشيخ: وإن اختلف في صفته أخذ نقد البلد ثم غالبه ثم الوسط، وفي أجل أو شرط فقول من ينفيه كمفسد، وفي عين مبيع أو قدره فقول بائع. يعني الثاني من صور الاختلاف في صفة الثمن. صفة الثمن، هل الثمن ريالات ولا جنيهات ولا دينارات؟ فإذا قال أنا بعتك والله بالجنيه المصري، قال لا أنت بعت بريال السعودي، أو اشتريت بريال السعودي إلى آخره. وش يقول لك المؤلف؟ يؤخذ ماذا؟ بنقد البلد. البلد هذا ايش تعاملوا فيه؟ بالريال، خلاص بالريال السعودي. ثم غالبه إذا كانوا في البلد، يعني في بعض البلدان يتعاملوا بعدة عملات، تجد أنهم في بعض البلدان يتعاملوا بعملة البلد وبالدولار،
ولا باليورو، يعني بعض العملات العالمية يتعاملون فيها. فنقول بنقد البلد إذا كان فيه أكثر من نقد، الغالب تعاملوا بهالنقد أو بهالنقد الغالب، ثم الوسط، ما في غالب. يقول لك المؤلف رحمه الله الوسط. أخذ نقد البلد، هنا عدة عملات، أخذ بالغالب، ما في شيء غالب، وفي عدة عملات. يقول لك الشيخ يؤخذ الوسط من هذه العملات. نعم، ليس الغالب، يعني الغالب تعاملا، إذا كان الغالب تعاملا يؤخذ، واضح؟ عملة البلد نأخذ عملة البلد، عدة عملات الغالب تعاملا، واضح؟ طيب، ما في غالب، كلها تستخدم، يؤخذ في الوسط القيمة، تستخدم، لأنه قد تكون هنا عدة عملات كلها تستخدم، كلها رائج من حيث الرواج، ما في غالب، كلها تستخدم، واضح؟ فيؤخذ الوسط من حيث القيمة. قال وفي أجل وشرط، هذا النوع كم؟ الثالث من أنواع الاختلاف، في أجل وشرط. قال البائع اشترطت أن يستعمل السيارة، أنا بعتك السيارة واشترطت أن يستعملها. قال المشتري لا، ما اشترط. من القول قوله مشتري، لأن الأصل عدم الشرط. أو أجل، قال المشتري الثمن مؤجل، اشترطت أن الثمن مؤجل. قال البائع لا، ما اشترطت. ما القول قوله البائع، من ينفيه؟ لأن الأصل العدم. يعني هذا ما ذهب إليه المؤلف. الرأي الثاني عند المالكية أنه يرجع للقرائن، لأنه قد يقول مثلا، قد يقول المشتري الثمن مؤجل، ويقول البائع لا، الثمن غير مؤجل. على كلام المؤلف من القول قوله؟ من ينفيه؟ اللي ينفيه من هو؟ البائع. لكن قد نقول بأن القول قول المشتري، لأن الثمن فيه زيادة، ولا تكون الزيادة هذه إلا إذا كان مؤجلا. فهذه قرينة على صدق على من قول المشتري، هذه قرينة على صدق المشتري، واضح؟ فنقول القول صحيح، القول قول من ينفيه، إلا إذا كان هناك قرائن تؤيد قول أحدهما، فنرجع إلى ذلك. قال رحمه الله تعالى وإن أبى كل التسليم حتى يقبضه الآخر والثمن عين نصب عدل يقبض منه. هذا النوع كم؟ الرابع. النوع الرابع من أنواع الاختلاف، يعني الاختلاف في التسليم. قال البائع سلمنا الثمن، قال المشتري لا، أنت سلمنا السلعة، أنت سلمنا السلعة أول. هذا يقول سلمن وذا يقول أنت سلمن. اختلفوا في التسليم. وش نعمل؟ وش يقول لك المؤلف؟ نعم، يقول لك المؤلف رحمه الله وإن أبى كل التسليم حتى يقبضه الآخر والثمن عين، يعني معين، هذه 10,000 ريال معين، هذه ليست في الذمة، يعني ما قال 10 في الذمة، لا، معينة. نصب عدل يقبض منهما ويسلم المبيع ثم الثمن. ننصب، يروحون للقاضي وينصب القاضي رجلا عدلا
يقول للبائع عطنا السلعة ويقول للمشتري عطنا الثمن، ثم يسلم هذا ويسلم هذا. وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. والرأي الثاني ما في حاجة إلى هذا، لا حاجة إلى أن ينصب عدل ويستلم منهم، لا. وش العادة جرت؟ من اللي يسلم أولا؟ البائع. لا، اللي يسلم أول. أنت لو راح تشتري وش يعطيك البائع ثم تعطيها الثمن. تروح البقالة تقول أبي خبز وخذ الخبز، ثم تقول خذ الثمن. هكذا. إيه. فما في حاجة هذا. نقول نرجع للعادة، فنقول يجب على البائع أنه يسلم أولا ثم المشتري يسلم ثانيا، ولا في حاجة أن ننصب عدل ويقبض منهما ثم يسلم إلى آخره، هذا لا حاجة إليه. قال وإن كان دينا حالا بيده أجبر بائع ثم مشتري. نعم، إذا كان دينا، إذا كان الثمن دين غير معين، ما قال هذه الدراهم وإنما قال 10,000 ريال غير معينة، والثمن حال معه الثمن لكن ما عينه، يجبر البائع ثم المشتري كما تقدم. وإن كان دون مسافة قصر حجر عليه في كل ماله حتى يحضره. إذا كان دون مسافة قصر، يعني كيف؟ يعني الثمن بعيد ما هو معه. هو اشترى السيارة ب10,000، اشترى السيارة ب10,000. طيب وين 10؟ والله 10 بالبيت. كم تبعد البيت؟ تبعد 3 كيلو عن محل البيع، عن المعرض، تبعد 3 كيلو. نقول نحجر عليك، يحجر عليه في كل ماله حتى يحضره. طيب ماله 10 ملايين، نحجر عليه ما يتصرف في أمواله كلها، نضرب عليه حجر. ماله 100 مليون، نضرب عليه حجر حتى يحضر 10 هذه، وإذا أحضر 10 سلمها للبائع ثم البائع يسلم له. وهذا أيضا كما تقدم، كل هذا ما في حاجة. نقول يجبر أولا البائع أنه يسلم والمشتري يسلم. إذا كان المشتري ما معه دراهم، نقول البائع أنت بالخيار، تمهله حتى يحضر الدراهم ولا افسخ العقد. واضح؟ والله قال أنا شرى السيارة ب10,000، عطنا 10، قال ما هي معي 10 بالبيت. البائع نقول له أنت البائع تمهله، إن شاء أنه يمهله لليل ولا الغد يحضرهن، ولا حق الفسق، ولا في حاجة أن يحجر عليه إلى آخره. قال أو المشتري مفلسا وإن كان بعيدا، يعني بعيد مسافة قصر، والله هو بالمدينة والدراهم بمكة، أو تبين أن المشتري مفلس ما عنده شيء، فقير، وش نقول للبائع؟ لك حق الفسخ، افسخ. هو قال لك، المشتري قال والله الدراهم بعيدة، وش ضابط البعد؟ مسافة قصر فأكثر. قال والله الدراهم بعيدة، مسافة قصر 100 كيلو. أول قال والله ما عندي شيء. نقول البائع له حق الفسخ وله حق الإنظار بالخيار، شاء أراد أن يفسخ فسخ. قال رحمه الله نعم. الثامن خيار الخلف في الصفة وتغير ما تقدمت رؤيته. الخلف في الصفة، اختلف في الصفة، خيار الخلف في الصفة. والله قال المشتري أنا شرطت أن السيارة تكون بيضاء، قال لا أنت شرطت أنها تكون حمراء. فيثبت الخيار
وأن يثبت الخيار للمشتري، له حق الفسخ أو الإمضاء، أو تغير ما تقدمت رؤيته. هو شافه المشتري، شاف البقرة ولا شاف الناقة عند البائع وشراها، شافه بعد يوم يومين اشتراه، لما أحضرت البقرة قال لا البقرة تغيرت، ما يبدي اللي شريتها. قال البائع لا ما تغيرت. واضح؟ يعني هو الآن اشترى البقرة، لما بعد يومين هو رأى البقرة، بعد يومين اشتراه، لما اشتراه أتي بالبقرة قال لا البقرة تغيرت، ما هي بهذه اللي أنا رأيت. يقول لك له حق الخيار وليس له حق؟ له حق الخيار فسق. قال رحمه الله: فصل: وما اشتري بكيل ونحوه لزم بعقد ولا يصح تصرفه فيه حتى يقبضه، وتلفه قبله من ضمان بائع، ويبطل البيع بتلفه بآفة. يعني هذا الفصل عقده المؤلف رحمه الله تعالى لبيان حكم التصرف في المبيع قبل قبضه. المشهور من المذهب ما بيع بكيل، يعني ما بيع بتقدير، بيع بكيل أو وزن أو عد أو ذرع. كيل كيف كيل؟ قال أبيعك الطعام كل صاع بريال، وزن اللحم كل كيلو بريال، ذرع الثوب كل متر بريال، عد كل حبة من هالبطيخ بكذا. ما بيع بكيل أو وزن أو عد أو ذرع أو وصف أو رؤية سابقة. واضح؟ هذه الصور الست: اشترى بكيل، بوزن، بعد، بذرع، بوصف، برؤية سابقة. في هذه الصور الست ليس للمشتري أن يتصرف في المبيع حتى يقبضه. في هذه الصور الست ليس للمشتري التصرف في المبيع حتى يقبضه. هذه مسألة. قال لك: وإن اشترى بكيل ونحو لزم بعقد ولا يصح تصرفه فيه حتى يقبضه، وتلفه قبل قبضه من ضمان بائع، ويبطل البيع بتلفه بآفة. في هذه الصور الست هل للبائع أن يتصرف فيه بالبيع قبل قبضه، وليس له أن يبيعه حتى يقبضه؟ ليس له أن يبيعه حتى يقبضه، لأن مسلم نهى من اشترى مكيعا فلا يبيعه حتى يستوفيه، ليس له أن يبيعه حتى يقبضه. طيب لو تلف واشترى الطعام كل كيلو بريال، اللحم كل الطعام كل صاع بريال، اللحم كل كيلو بريال إلى آخره، لو تلف أو اشترى بالوصف أو برؤية سابقة وحتى الآن ما قبض، لو تلف من ضمان البائع ولا من ضمان المشتري؟ البائع. نعم، من ضمان البائع. فأصبح عندنا في هذه الصور الست ليس للمشتري أن يبيع حتى يقبض، وإذا تلف فإنه من ضمان ماذا؟ البائع. قال لك: وإذا تلف بآفة بطل البيع. يعني مثلا اشترى هذا الطعام، نعم هذا الطعام
اشتراه كل صاع بريال، قبل أن يقبضه جاءت أمطار أو رياح وأتلفتها أو النار أحرقته، وش الحكم؟ يقول لك بطل البيع، يعني أنه يكون من ضمان البائع ويرد الثمن على المشتري. هذا القسم الأول. القسم الثاني ما عدا ذلك، يعني بيع بغير تقدير أو بيع برؤية حاضرة ليس برؤية متسبقة، هذا يقولون يجوز التصرف فيه قبل قبضه، وإذا تلف يكون من ضمان من؟ المشتري. يعني مثلا أنت اشتريت والله كم تلجح هذه، أو اشتريت هذه السيارة برؤية حاضرة، أنا أشوف أنا بعت لك السيارة شريتها، أو شريت مثلا بدون تقدير، هذا الحبحب كله شريته ب1000 ريال وتلف قبل أن أقبضه، من ضمان من؟ المشتري. هل للمشتري أن يبيعه قبل أن يقبضه؟ نعم، له أن يبيعه. فالقسم الثاني ما عدا القسم الأول، ما بيع بأي شيء برؤية حاضرة أو وراكم ما أنتم معنا أنتم. ها أيوة، بغير تقدير، غير الست. عندك الست الأول ما يبيع حتى يقبض، وإذا تلف من ضمان البائع. الصورتان الأخيرتان بيع بغير تقدير، بيع برؤية حاضرة، له أن يبيع ولا ليس له أن يبيع على المشتري؟ له أن يبيع. ممتاز. وأيضا إذا تلف من ضمان من؟ المشتري. والصحيح في هذه المسائل كل اختيار ابن تيمية أن كل مبيع لا يجوز بيعه قبل قبضه مطلقا، كل مبيع. التفريق هذا في نظر، كل مبيع لا يجوز بيعه قبل قبضه. نعم. قال رحمه الله تعالى: ويحصل قبض مبيع بكيل أو وزن أو عد وذرع بذلك، وصبرة، وما ينقل بنقله، وما يتناول بتناوله، وما أتاه بتقليته. يعني القبض كما قال لك ما بيع بتقدير وكذا لا يصح بيعه في الصور الست، كما قال ابن تيمية كل مبيع لا يصح أن يباع حتى يقبض. وش ضابط القبض؟ ما هو ضابط القبض؟ ضابط القبض قال لك ما بيع بكيل أن يكال. أنا اشتريت البر هذا كل صاع بريال تكيله لي. ما بيع بوزن، قبضه بأي شيء؟ بالوزن. ما بيع بعد، بأي شيء؟ بالعد. ما بيع بذرع، بذرع. الذي يتناول بتناوله، القلم هذا قبضه. ما يتناول بتناوله، ما ينقل بنقله. ما يخلى بتخليته، مثل العقارات والبضائع الكبيرة يخلي بينك وبينه. ومرجع ذلك إلى العرف، ما تعرف الناس أنه قبض فهو قبض، مرجع في ذلك إلى أعراف الناس. قال: والإقالة فسخ. الإقالة فسخ. الإقالة هي رفع العقد. الإقالة هي رفع العقد.
والإقالة هي رفع العقد وفيها فضل، لأن الإنسان المسلم قد يندم، قد يشتري ويبيع ثم يندم، فشرع استحب للعاقد الآخر أن يقيله. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه. وقال لك المؤلف بأنها فسخ، الإقالة فسخ، يعني قال هل هي بيع أو فسخ؟ موضع خلاف، المشهور من المذهب أنها فسخ. وهذه المسألة تكلم عليها ابن رجب رحمه الله، ذكر الخلاف في الإقالة هل هي بيع أو فسخ، وذكر صورا كثيرة تندرج على هذا الخلاف. إذا قلنا بأنه بيع الحكم كذا، إذا قلنا بأنها بيع الحكم كذا، وإذا قلنا بأنها فسخ فالحكم كذا. إذا قلنا بأنها بيع فالحكم كذا، وإذا قلنا بأنها فسخ فالحكم. مثلا الإقالة بعد نداء الجمعة الثاني، إذا قلنا بأنها بيع ما يصح، وإذا قلنا بأنها فسخ صح. الإقالة بعد تضايق وقت المكتوبة، إذا قلنا بأنها بيع ما يصح، قلنا بأنها فسخ صح ذلك. وعلى هذا فقس. نعم. الإقالة هل يثبت فيها خيار المجلس؟ إذا قلنا بأنها بيع يثبت فيها خيار المجلس، إذا قلنا بأنها فسخ لا يثبت فيها خيار المجلس. يعني وعلى هذا فقس. قال فسخ وتندب إقالة نادم وتصح قبل قبض مبيع وبعده. إذا قلنا بأنها بيع هل تصح قبل القبض؟ لا، إذا قلنا بأنها بيع لا تصح قبل القبض، وإذا قلنا بأنها فسخ تصح. نعم. قال لا معتلف، واضح، أو موت عاقد أو زيادة على ثمن أو نقص أو بغير جنسه. يقول لك واضح، إذا تلف المبيع خلاص ذهب المال. أو موت عاقد، إذا مات البائع مثلا أو مات المشتري اشترى السيارة ثم ندم وذهب لكي يردها، وإذا البائع قد مات، هل فيه إقالة؟ يقول لك لا، ما فيه إقالة خلاص، لأن الإقالة تكون مع العاقد. الآن في ورثة. نعم. والرأي الثاني فيه إقالة والوارث يقوم مقام مورثه، فيكون الأمر راجع إلى من؟ إلى الورثة. الورثة إما أن يقيلوا أو لا يقيلوا، الأمر في ذلك سهل. قال أو زيادة على ثمن أو نقصه أو بغير جنسه. هو يقول لك ما تصح الإقالة بعوض. نعم. المؤلف رحمه الله يقول لك الإقالة ما تصح بعوض. يعني مثلا اشترى السيارة ب50,000 أو ب100,000، قال للبائع أقلني، رد الدراهم وخذ 5,000. نقص، يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز، لأن الإقالة رفع العقد بحيث يعود إلى ما كان عليه بلا تغير. إذا كان هناك تغير يصير معاوضة، ما هو بفسخ. والرأي الثاني أن هذا جائز ولا بأس به، لأن فيه مصلحة للطرفين. أولا البائع، وش مصلحة البائع؟ طيب ليش يأخذ الزايد؟
البائع اللي يقبل السلعة مردود. أي نعم. يأخذ ما يعطيه المشتري. أي نعم. البائع يكون تضرر لأن السلعة انحبست عند المشتري، وأيضا إذا ردت تنقص في عين الناس، فيأخذ العوض هذا مقابل ماذا؟ مقابل الضرر اللي حصل له بحبس السلعة وأنها نقصت في أعين الناس. واضح؟ ها؟ لا ما تكون عينة، لا. والمشتري أيضا يستفيد، المشتري يستفيد لأنه يتخلص من هذه السلعة التي ندم على شرائها. فالصحيح أن العوض في الإقالة أنه جائز ولا بأس به. قال رحمه الله: باب الربا والصرف. لعلنا إن شاء الله نأخذ الباب هذا ثم نقف. قال: باب الربا والصرف. يحرم ربا الفضل والنسيئة. الربا في اللغة الزيادة، في الاصطلاح زيادة في أشياء ونسأ في أشياء مختص بأشياء. زيادة في أشياء ونسأ في أشياء، تأخير في أشياء مختص بأشياء. والصرف مبادلة مال أو مبادلة نقد بنقد. الصرف مبادلة نقد بنقد. يقول المؤلف رحمه الله: يحرم ربا الفضل والنسيئة. يحرم ربا الفضل والنسيئة. هذا ربا الفضل والنسيئة هذا ربا ماذا؟ ربا البيوع. وليت المؤلف رحمه الله ذكر ربا الديون، لأن ربا الديون أهم من ربا البيوع، واللي يقع فيه الناس اليوم كثيرا هو ربا ماذا؟ الديون. الآن اللي تتعامل المصارف التقليدية التجارية غير الإسلامية تتعامل بربا الديون. وربا الديون ابن حزم يحكي الإجماع على أنه يجري في كل شيء، حتى في هذا الكتاب. لو قرأت هذا الكتاب أقرأتك هذا الكتاب ترد الكتابين وقعت في ربا الديون، بخلاف ربا البيوع. ربا البيوع مخصوص بأشياء، مخصوص كما سيأتينا، لكن ربا الديون يجري بكل شيء. قرضتك الهاتف هذا ترد علي هاتفين ولا ترد بهاتف وزيادة، وقعت في ربا الديون. هذا لا يجوز. ربا الديون محرم بالإجماع. أو يرده بقيمة جوارك أو يرده، نعم، المهم أنه زيادة. ما يجوز. نعم، فإذا كان زيادة هذا لا يجوز. وربا البيع ينقسم إلى قسمين: ربا الفضل وربا ماذا؟ النسيئة. ربا الفضل في اللغة الزيادة، وأما في الاصطلاح فهو الزيادة في أحد العوضين الحالين المتحدي الجنس. ربا الفضل هو الزيادة في أحد العوضين الحالين المتحدي الجنس. يعني ريالات السعودية بريالات السعودية 5 مع 6، ذهب 20 غرام 21 غرام، وهكذا. الزيادة في أحد العوضين الربويين الحالين المتحدي الجنس. ربا النسيئة في اللغة التأخير، وأما في الاصطلاح فهو تأخير القبض في أحد الربويين اللذين اتفقا في العلة. تأخير القبض في أحد الربويين اللذين اتفقا في العلة. يعني ريالات مع جنيهات، عندما تبادل ريالات وجنيهات وش اشترط؟ تقابض. هل اشترط التساوي؟ ما اشترط التساوي. إذا أخرت القبض وقعت في ربا النسيئة. أو مثلا فضة مع ذهب، بر مع شعير،
العلة واحدة، إذا أخرت القبض وقعت في ربا النسيئة. شلون؟ لا، الحوالة هذه ما هي بيع، الحوالة أي تغيير لابد يكون مباشرة. قصدك بالمصارف؟ المصارف هو مجرد انك تعطيها الريالات، يسجل لك دولار مثلا يسجل لك كذا، خلاص هذا قبض يسجل بحسابك. قال رحمه الله تعالى: يحرم ربا الفضل والنسيئة، فلا يباع مكيل بجنسه ولا موزون بجنسه إلا مثلا بمثل، يدا بيد، ولا يباع مكيل بجنسه وزنا ولا جزافا، ولا موزون بجنسه كيلا ولا جزافا، وإن اختلف الجنس كبر بشعير جاز كيلا ووزنا وجزا. يعني هنا المؤلف رحمه الله تكلم عن بيع المكيل بالمكيل إلى آخره. اللي مهم أن يعرف ما هو المهم الذي يعرف ما هو المال الربوي وما ليس بربا. النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح إلى آخره، عدد أصنافا. فما هو المال الربوي وما هو المال غير الربوي؟ هذا موضع خلاف بين العلماء رحمهم الله. الحنابلة يقول أن المال الربوي ما هو؟ الموزونات والمكيلات. الذهب والفضة العلة الوزن، بقية الأصناف الأربعة العلة الكيل. وهذا مذهب أبي حنيفة وأحمد، فعندهم المكيلات والموزونات ربويات، ما عدا ذلك ليس ربويات. المعدودات ليست ربوية، المذروعات ليست ربوية. الربوي عندهم المكيل والموزون فقط. الشافعية الأموال الربوية عندهم الذهب والفضة، كل مطعوم كل ما يطعم فإنه ربوي. المالكية الذهب والفضة وكل مقتات مدخر، كل مقتات مدخر. الرأي الأخير يا شيخ إسلام أن المال الربوي ما كان ثمن للأشياء، كل ما يتخذه الناس ثمن للأشياء فهو مال ربوي. مثل عندنا الآن الريالات والجنيهات والدينارات ثمن للأشياء، هذا واحد. ثانيا، كل مطعوم مكيل أو مطعوم موزون، كل مطعوم مكيل أو مطعوم موزون فهو ربوي، ما عدا ذلك ليس ربويا. وعلى هذا عندما تبادل ثوب بثوبين، ربا أو ليس ربا؟ ليش؟ نعم، عند الحنابلة يريد على رأي الشيخ أسلم نعم ليس ربا، ليس ثمن الأشياء الثياب، وليس مطعومة مكيلة ولا مطعومة موزونة. طيب عندما تبادل تفاحة بتفاحتين
ليش ربا؟ معدود. التفاح ليس موزونا، سيأتينا ضابط الموزون ومعدود، فهو ليس ربا لا عند الحنابلة ولا عند شيخ الإسلام. طيب عندما تبادل التمر بتمر مع الزيادة، ها؟ عند الحنابلة لا، عند ابن تيمية. لماذا عند الحنابلة لا يجوز؟ نعم، لأنه مكيل. عند الحنابلة عند شيخ الإسلام مطعوم مكيل لا يجوز، على هذا فقس. طيب ولهذا قال لك قال فلا يباع مكيل بجنسه ولا موزون بجنسه إلا مثلا بمثل يدا بيد. تمر بتمر ماذا يشترط؟ ها؟ التقابض والتماثل. ولا يباع مكيل بجنسه وزنا ولا جزافا ولا موزون بجنسه كيلا ولا جزافا. يعني هذه مسألة انتبه، إذا اتحد الجنس الربوي النبي صلى الله عليه وسلم شدد في ذلك، ولهذا الفقهاء يشددون. فعندما تبادل ربويا بجنسه ماذا يشترط؟ التقابض والتماثل. ولا يكفي التماثل، بل لا بد أن يكون التماثل بأي شيء؟ بالمعيار الشرعي، كيلا في المكيلات ووزنا في الموزونات. فمثلا 10 كيلو تمر، 10 كيلو تمر يدا بيد، ايش حكمه؟ وش تقول أنت؟ 10 كيلو تمر ب10 كيلو تمر يدا بيد، أيوة، ما هو موزون. هنا ضبط بأي شيء؟ بالوزن، والواجب أنك تضبط بأي شيء؟ بالكيل. طيب 10 أصواع تمر، 10 أصواع تمر يدا بيد، ها؟ جائز. 10 أصواع ذهب ب10 أصواع ذهب يدا بيد، ها؟ لا يجوز. لماذا؟ أيوة، ما ضبط بالمعيار الشرعي. طيب أيضا مجموعة ذهب بمجموعة ذهب يدا بيد، ها؟ لا يجوز. لماذا؟ جزاف، لابد المعيار الشرعي. مجموعة بر، كومة بر بكومة بر، ها؟ لا يجوز. ممتاز، لأنك ما في معيار شرعي. والمعيار الشرعي لا يحتاج إليه إلا في هذا الموضع فقط. كل أبواب الفقه ما نحتاج للمعيار الشرعي إلا في هذا الموضع، وهو متى؟ عندما تبادل ربويا بجنسه. هم يذكرون المعيار الشرعي هنا في باب السلم، لكن الصحيح أنه لا يصار إليه إلا في هذا الموضع فقط. زين، واضح. قال لك وإن اختلف الجنس كبر بشعير جاز كيلا ووزنا وجزافا. طيب، ها، 10 كيلو تمر ب10 كيلو بر، انتبه، كيلو، أصبر ليش تفهمون؟ 10 كيلو تمر ب10 كيلو بر يدا بيد، وش الحكم؟ يجوز؟ كيلو، ها؟ يجوز، بس اختلفت السلعة. ها؟ يجوز؟ ها؟ صح، لأن ما نحتاج المعيار الشرعي، هنا اختلف الجنس. إذا اختلف الجنس بيع بالكيل، بيع بالوزن، بيع بالجزاف، كله جائز. صبرة تمر
بصبرة شعير يجوز، لكن لا بد أن يكون ماذا؟ يدا بيد، لأنه اتحد في العلة وهي الكيل على المذهب أو الطعم، والكيل على ما ذهب إليه ابن تيمية رحمه الله. قال رحمه الله: ولا يصح بيع لحم بحيوان من جنسه، ولا بيع حب بدقيق أو سويق، ولا نيء بمطبوخ، ولا خالص بمشوبه، ولا رطبه بيابسه إلا في العرايا. نعم، هذا كما تقدم أن ذكرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم شدد في المعيار الشرعي، شدد عند مبادرة ربوي بجنسه، فالعلماء يشددون: ما تبيع حب بر بطحين بر، عندك بر حب وطحين بر يجوز؟ ما يجوز. لكن عندك حب بر بطحين شعير يجوز، جنس مختلف. طيب رطبه بيابسه يجوز ولا ما يجوز؟ ما يجوز. عنب بزبيب يجوز؟ ما يجوز. اتحد الجنس الربوي يعني وسلم شدد، ما يجوز تبيع زبيب بزبيب، عنب بعنب. تمر يابس تمر رطب يجوز ولا ما يجوز؟ ما يجوز. لكن يابس بيابس، رطب برطب. نعم. مثلا بمثل. جميل. لحم بحيوان من جنسه، لحم بقرة، يقول لك المؤلف لا يجوز. لحم بقر بشاة يجوز. وعند ابن تيمية يجوز حتى تبيع لحم بقر بقرة، إلا إذا كنت قاصد للحم. يقول إذا كنت قاصد للحيوان يجوز لأنه معدود الآن، لكن إذا كنت قاصد اللحم ما تبيع لحم بقر بقرة إذا كنت قاصد اللحم. لكن إذا ما كنت قاصد اللحم يجوز. واضح؟ نعم. ولا نيئه بمطبوخه، ما تبيع بر غير مطبوخ ببر مطبوخ، لأنه لما اتحد الجنس لا بد أن يكون ماذا؟ مثلا بمثل، سواء بسواء، يدا بيد. نعم. وابن تيمية رحمه الله يقول إذا طبخ المال الربوي طبخ خرج عن كونه ربويا. فمثلا عندك بر طبخته وخلته خبز، هل يجوز أنك تبيع الخبز بالبر؟ عندك هذا بر طبخته خبزته وبر ما خبزته، تبادل هذا بهذا؟ المذهب لا يجوز. ابن تيمية يقول جائز، لكن يقول ابن تيمية إذا بدلت خبز بخبز أصبح ربوي، لا بد أن يكون مثلا بمثل، قدر بالوزن. تبادل خبز بخبز لا بد أن يكون مثلا بمثل، يعني تقديره بالوزن هنا. قال إلا في العرايا، يعني الرطب ما يجوز إلا في أي شيء؟ في العرايا. العرايا مسألة العرية مستثنات من مسألة المزابنة. المزابنة ما هي المزابنة؟ تشتري التمر الرطب على النخل بالتمر اليابس. الأصل هذا ما يجوز، حرام، لاتحد الجنس الربوي، لا بد يابس بيابس، رطب برطب. إلا في العرايا النبي صلى الله عليه وسلم رخص بذلك، تشتري تمر رطب تمر يابس إذا كانت دون 5 أوسق، ليس معه ثمن، يحتاج إلى التفكه، القبض. هذا يخلي بين الفقير والنخلة ويقبض التمر اليابس من الفقير، ويقدر الرطب هذا يجف كم يساوي، والله يساوي وسقين، يأخذ منه وسقين، يعني التساوي بالتقدير. هذه تسمى ماذا؟ مسألة ماذا؟ العراية. المزابنة بيع الرطب باليابس ما يجوز، استثني منها مسألة العراية.
لأن العراية هي أيضا بيع رطب بيابس. قال رحمه الله تعالى: ويصح بيع دقيقه بدقيق إذا استوى عن عمه، وخبز بخبز إذا استوى على شافه. يعني الطحين بطحين يجوز، لكن طحين بجريش ما يجوز، لابد كل منهم مطحون لكي لا تقع في الربا. لكن هذا مجروش وهذا مطحون ما يجوز، أو هذا حب وهذا مطحون ما يجوز. قال: ولا يباع منزوع النوى بما فيه نوى ولا ربوي، يعني تمر ما فيه نوى بتمر فيه نوى. قال لك: ولا ربوي بجنسه ومعه أو معهما من غير جنس كمد عجوة ودرهم بمد عجوة ودرهم أو بمدين. نعم. مسألة مد عجوة ودرهم هذه يسمونها مسألة مد عجوة ودرهم. العجوة ما هو العجوة؟ تمر المدينة. العجوة تمر بالمدينة يسمى العجوة. مسألة مد عجوة ودرهم ما هي؟ مبادلة ربوي. ايش قلت أنت؟ ماذا؟ مبادلة ربوي بجنسه. انتبه للضابط، ما تقول مبادلة ربوي بربوي، خطأ. تقول مبادلة ربوي بجنسه، وهذا كما قلنا النبي صلى الله عليه وسلم شدد عند مبادلة الربوي بجنسه. مبادلة ربوي بجنسه ومع أحدهما أو مع كل منهم غير جنسهما. يعني صورة المسألة تذهب للصايغ معك ذهب، تعطيها الذهب وتأخذ ذهب، تضيف دراهم. هنا الآن وقعت في مسألة ماذا؟ مبادلة ربوي بجنسه، ذهب بذهب ومع أحدهم غير جنسهما أو مع كل منهما من جنسهما. تمر بتمر، هذا معه ريال وذا معه ريال، يعني مد تمر وذا معه ريال وذا معه ريال، ما يجوز. أو مثلا مد وريال مدين، مد وريال بمدين، مد مقابل مد وريال مقابل مد. والفقهاء يقولون ما يجوز. تبادل ربويا بجنسه، تمر بتمر، ذهب بذهب، ريالات بريالات، بر ببر، ومع أحدهما أو مع كل منهم غير جنسهما، كل ذلك سدا لذريعة الربا، ولنا مسلم سدد. الرأي الثاني أن هذا يجوز إذا لم يقصد الربا، هذا اختيار الحنفية وشيخ الإسلام ابن تيمية، إذا ما كان قصدها الربا بحيث نعلم أن التساوي موجود. مثلا مبادلة مد بمد، وهذا مع ريال وهذا مع ريال، هذا يقابل هذا وهذا يقابل هذا. أو مثلا مد وريال بمدين، مد مقابل مد وريال مقابل مد، ما دام منه ما قصد الربا ولا حيل على الربا، قالوا بأن هذا جائز. ومثل أيضا ابن تيمية يقول لك يجوز أنك تبادل ذهب بذهب وتعطي مقابل الصنعة، والله هذا ذهب جديد 20 غرام وهذا ذهب قديم 20 غرام، تضيف أو مثلا 18 أو 25 غرام، تصير الغرام الباء الزائدة ذي مقابل ماذا؟ الصنعة. ابن تيمية يرى أن هذا جائز، يقول الصنعة هذه لا تضيع على أصحابها، لا بأس أن يأخذ عليها مقابل. هو يرى أنك تبادل 20 غرام ذهب ب25 غرام ذهب، وتكون الخمسة الزائدة ذي مقابل ماذا؟ الصنعة. لكن الجمهور يمنعون هذا، يمنعون ذلك. حديث فضالة لما اشترى القلادة دنانير، قلادة من ذهب دنانير فيها خرز ليس منها، قال نسلم لا حتى تميز بينهما، لأنه ذهب بذهب مع وجود خرز، قال نسلم لا، دنانير ذهب
القلادة ذهب فيها خرز، عليه وسلم لا حتى تميز بينهم، هذا أحوط. وعلى هذا اللي معه ذهب قديم يبيعه ويقبض الثمن ثم يشتري. قال الإمام أحمد رحمه الله الأحسن أنه ما يشتري من الصائغ، يشتري من غيره، كل ذلك بعدا عن شبهة الربا. وبعض الصاغة يقول لك أنا ما بيع عليه، ما اشتري منك حتى أبيع عليك. تجيب مثلا ذهب قديم، أنا أشتري منك القديم لكن بشرط أنك تشتري مني. وش الحكم؟ لا يجوز، يعني معنى ذلك أنك بادلت قديم بجديد مع الزيادة، إلا على رأي ابن تيمية عن شيء ثاني. يمكن تنقص حتى القيمة. أي نعم صح. الشيخ دعوهم يقول لو اشتريت. أصبر دقيقة يا شيخ عبد الله. قال لك ويصح بيع نوى بتمر فيه نوى وصوف أو لبن بذات صوف أو لبن. نعم هذا مختلف. نوى بتمر هذا جائز، هم مقصود النوى، نوى بتمر، تمر فيه نوى غير مقصود، يعني التابع إذا كان غير مقصود ما يضر. وصوف أو لبن بذات يعني بحيوان جائز. قال ويحرم ربا نسيئة بين كل مكيلين أو موزونين ليس أحدهما نقدا ولو من جنسين، فإن تفرق قبل قبض بطل كالصرف. يعني تبيع مكيل بمكيل، وش يشترط؟ إذا اختلف، إن اتحد الجنس ماذا نشترط؟ تقابض الثمن. إن اختلف الجنس تقابض. بر بشعير النبي صلى الله عليه وسلم قال فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد، نشترط فقط التقابض. نعم. وقال لك المؤلف ليس أحدهما نقدا ولو من جنسين، يعني هو يقول لك تشتري ذهب بحديد، هنا اختلف الجنس، اشترط التماثل، ذهب بحديد. هنا اتحد في العلة وهي الوزن، لكن أحدهما نقد. ما دام أن أحدهما نقد ما نشترط شيء. تبادل الحين ذهب بحديد، العلة واحد الوزن على المذهب، وما دام أن أحدهما نقد ما نشترط شيء، لا نشترط التماثل لأن الجنس مختلف، ولا نشترط التقابض لأن أحدهما ماذا؟ نقد. لماذا ما يشترط شيء هنا؟ قالوا لو قلنا بالاشتراط لانسد باب السلم في الموزونات، لأن باب السلم وشو؟ تعطيه ذهب دنانير، تأخذ حديد بعد شهر شهرين موزون. ولهذا وهذا مما يدل على أن التعليل بالوزن لا يصح. هذا مما قدح به ابن القيم رحمه الله مذهب الحنابلة، أنهم قالوا العلة في الذهب والفضة الوزن. قال ما يصح هذا، لو قلنا العلة في الذهب الوزن ما يصح، سد باب السلم في الموزونات. النبي صلى الله عليه وسلم قال من أسلم في شيء فليسلم في كيل معلوم ووزن معلوم، هذا ما يمكن. الوزن تعطيه دنانير وتأخذ ذهب، تعطيه دنانير وتأخذ حديد، تأخذ نحاس، تأخذ رصاص، تأخذ قطن إلى آخره، لحم، العلة واحدة الوزن. والنبي صلى الله عليه وسلم رخص في السلم في الموزونات، هذا ما يدل على أنه لا يصح التعليل بأي شيء بالوزن. تعليل بالوزن هذا لا يصح. نعم. قال فإن تفرق قبل قبض بطل كالصرف. نعم واضح، ثم تبادل عملة بعملة لا بد من القبض إذا اختلف في الجنس، اتحد في الجنس لا بد من التماثل. قال ويجوز النسى في بيع مكيل بموزون وما لا كيل فيه ولا وزن كالجوز والبيض. يعني عندما تبيع بر بحديد وش اشترط؟
لا شيء. يعني إذا اختلف الجنس، إذا اختلفت العلة لا نشترط شيء، لا التماثل ولا التقابض، مكيل وموزون. عندما تختلف العلة لا نشترط شيئا، لا التماثل ولا التقابض. هي ربوية، نعم. يعني حديد ربوي على المذهب، البر ربوي، موزون، ما نشترط لا تماثل ولا تقابض، ما نشترط أي شيء. قال واللي ليس من الأموال الربوية لا يشترط فيه شيء. ثياب بثياب لا نشترط لا تماثل ولا تقابض. قال لا بيع دين بدين. نعم، لا بيع دين بدين. بيع الدين بالدين يقول لك المؤلف رحمه الله لا يجوز. نعم، وهذا ليس على إطلاقه، لأن بيع الدين بالدين له صور، أهم الصور 3 صور. الصورة الأولى بيع الدين على من هو عليه، بيع الدين على من هو عليه. كيف ذلك؟ يعني أنا أريد منك ريالات، قل عاطنا ريالات، جيب ريالات. تقول والله ما عندي ريالات، لكن عندي جنيهات مصرية، بعطيك جنيهات. قلت خلاص عطني جنيهات. هنا الآن أنا بعت الدين عليك، لأن أنا أريد منك ريالات، بعت ريالات باخذ منك جنيهات. وش يشترط؟ شرطان. الشرط الأول بسعر مثله. أنا أريد منك 100 ريال، كم تساوي بالجنيه؟ تساوي بالجنيه 1000، تعطيني 1000. الشرط الأول أن يكون ماذا؟ بسعر مثله. الشرط الثاني التقابض، إذا كان يتحدان في العلة. الريالات والجنيهات يتحدان في العلة ولا ما يتحدان؟ يتحدان، لا بد من التقابض. لكن لو كنت أنا أريد منك ريالات، قلت أنت والله ما عندي ريالات لكن عندي أقلام، عندي أقلام، بعطيك أقلام، وش يشترط هنا؟ بسعر مثله. هل يشترط التقابض؟ نقول لا يشترط التقابض، لأنهم ما يتحدان في العلة. هذه الصورة بيع الدين على من هو عليه. الصورة الثانية بيع الدين على غير من هو عليه، بيع الدين على غير من هو عليه. وش صورة ذلك؟ والله أنا أريد من الشيخ 1000 ريال. جاء لمي عاطف قال أبشري منك 1000، 100,000 أبشري، خلاص أبيع عليك. أنا بعت الدين، ما بعته عليه هو، بعته على غيره. فهذا يجوز 3 شروط. الشرط الأول أن يكون بسعر مثله أو بسعر يومه، يكون بسعر يومه. الشرط الثاني ألا يكون العوضان مما يتفقان في العلة. فإذا كان العوضان يتفقان في العلة لا يجوز. وعلى هذا أنا أريد منه 10,000، هل يصح أن يبيعه بريالات؟ بجنيهات؟ بجنيهات هل يصح؟ لماذا؟ العلة واحدة، ما يصح. لكن أبيع بكتب 10 يجوز أو لا يجوز؟ يجوز. الشرط الثالث أن يكون المشتري قادر على تحصيله، وهذا الآن يحصل الآن في البنوك. بعض الناس يصير عنده أموال مثلا بالدولة، يريد مثلا من الدولة قيمة تثمين عقار أو كذا 1,000,000 2,000,000، أو له أموال عند بعض الشركات، فيروح للمصرف
يقول أنا والله أريد من الشركة الفلانية 1,000,000 خذ 800,000. وش الحكم هنا؟ يجوز أو لا يجوز؟ ها؟ يعني أنت شخص يريد من الدولة 1,000,000 أو من الشركات 1,000,000، يذهب للمصرف. ها؟ لا، هو يريد منهم. طيب هو ما تمكن الآن، فيروح للمصرف، المصرف يقول نشتري منك الدين هذا، نعطيك 800,000 واخرج. ها؟ حنا نحصله. وش الحكم هنا؟ يجوز أو لا يجوز؟ طيب أصبر. أيوة، اختل شرط. وش هو الشرط اللي اختل؟ أيوة، ألا يكون العوضان مما يتفقان في العلة. هنا العوضان متفقان في العلة. طيب، قال رحمه الله تعالى، قال الحالة الثالثة بيع الدين بالدين ابتداء. هذا بيع الكالي بالكالي، وهو بيع الدين المؤخر ابتداء بالدين المؤخر ابتداء، هذا لا يجوز، ويحكى الإجماع على ذلك. يعني مثلا أبيعك سيارة بعد شهر ب100,000 بعد شهرين، هذا يحكى الإجماع أنه لا يجوز. بيع المؤخر بالمؤخر ابتداء، هذا مؤخر وهذا مؤخر ابتداء، هذا لا يجوز. قال وتتعين دراهم ودنانير بتعيين في العقد فلا تبدل، وإن كانت مغصوبة ومعيبة من غير الجنس بطل، ومعيبة من الجنس أمسك أو رد ولا أرش إن اتحد الجنس. يقول لك تتعين الدراهم والدنانير بتعيين بالعقد. يعني لو قلت اشتريت منك هذا الكتاب بهذا الدينار، يقول تعين، خلاص ما يجوز أن تبدله، لابد تتبع هذا الدينار. وإن تبين أن هذا الدينار مغصوب، وش حكم العقد؟ ما يصح، لأن شريته من غيري أو مسروق أو منتهب، لا يصح. ولهذا قال لك فلا تبدل وإن كانت مغصوبة أو معيبة. طيب إذا تبين أنها من معيبة من غير الجنس بطل، ومعيبة من الجنس أمسك أو رد ولا أرش اتحد الجنس. يعني إذا كانت معيبة، العيب في الدراهم والدنانير إما أن يكون العيب من جنسها أو يكون العيب من غير الجنس. نعم، قال لك أو معيبة من غير الجنس بطل، ومعيبة من الجنس أمسك ولا أرش إن اتحد الجنس. معيبة من غير الجنس يعني بادل العيب إما أن يكون من الجنس أو يكون من غير الجنس. بادل ذهب بذهب، دنانير بدنانير، ذهب بذهب، دنانير ذهب، 10 دنانير ب10 دنانير، ثم تبين أن الدنانير الثانية معيبة من غير الجنس. كيف؟ حديد، حديد أو رصاص. وش الحكم هنا؟ بطل البيع، لأنه ما باعه ذهب بذهب، باعه جنس آخر، ما باعه ما اتفق عليه، بطل. طيب تبين أنه معيبة من الجنس، بادل ذهب دنانير بدنانير، الدنانير الثانية فيها بياض، البياض هذا عيب من أي شيء من الجنس، ليست حديد، لو كان حديد من غير الجنس، لكن بياض هذا عيب من أي شيء من الجنس. فيقول لك المؤلف ما دام أنه اتحد الجنس ذهب بذهب وهذا معيبة من الجنس، أنت بالخيار، إما أن تمسك أو تفسخ. هل لك أرش؟
لماذا؟ أيوة تقع في الربا. لو قلنا 10 دنانير ب10 دنانير ثم تبين لك أن الدنانير هذه فيها بياض، قال عطني درهم زيادة مقابل البياض، يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز، بذهب مع الزيادة. لكن إذا كان بغير المبادلة من غير جنس، ذهب بفضة، الفضة فيها عيب من الجنس، فيها سواد في الفضة، هذا عيب من الجنس. فعندما تبادل ذهب فضة، والفضة هذه معيبة، لك تأخذ الأرش ولا ما تأخذ الأرش؟ تأخذ أيوة تأخذ الأرش. لو أنت بالخيار ما تفسخ ولا تأخذ الأرش، لأنك يجوز زيادة إذا اختلف الجنس. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.